بونو يعطيك امكانية انك تحكم لما يكون عندك حارس عالمي. ياسين بونو يبحث عن المرتدات، كبرى قوية للفريق الازرق. جوج ديال الكواري تصدى لهم الحارس بونو، يعني كانوا كواري كنحسبهم على اهداف. كما بونو زعما حارس متألق وحارس واعر كنعتبرو انا قاهر كريستيانو رونالدو، زعما هادو كانوا بغاو يوليو اهداف ديال الشمته بالمصطلح المغربي كنقولوا بيت تاع الشمته. كتوحل لك فرقه هنايا اللي تكون ضعيفة تكون طايح عليها المستوى مع شي فرقه اللي يكون عندها لعابه professionnels ولعابه متألقين سميتو. تنشكر اللعابه اللي داو واحد المقابلة اللي هي زوينة، ولكن هذا المستوى هذا كان متوسط. كنهضروا حنا على المستوى ديال اللعب ديال المنتخب الوطني، رغم ذلك كان هذا المستوى احسن من المستوى باش نلعبوا به مع بادو الزكي ضد نيجيريا، اللي كان بادو الزكي غيختبر فيه وليد الركراكي، كان غيختبرو وكان غيستفزو امام الجماهير المغربية وامام المنتخب المغربي اللي دخل بواحد الخطة ديال كي نقولوا حنا خطه ديال الفعه، ضرب ورجع للور، تقل اللور. وهذه الخطة ديال الركراكي اللي لعب بها في قطر يعني في كاس العالم هي باش لعب بادو الزكي. وفي نفس الوقت بادو الزكي بيختبر المنتخب النيجيري واش قادر يدير شي حاجة في كاس افريقيا ولا لا. لحسن الحظ تقلبت الموازين وما نجحتش هذه الخطة هذه. donc وفي الماتش ديال تنزانيا كل ما بونو تصدى لدوك جوج كواري كنحسبهم انا اهداف زعما ديال الشمته. المنتخب الوطني اش كيوقع ليه دابا؟ حيت كتجيب المنتخب الوطني في كاس افريقيا، كاس افريقيا ما خصك تشوفو بال 4K، ماشي هو اوروبا، ماشي هو الدوري ديال اوروبي ولا شي ولا كاس العالم ولا شي حاجة، يعني ما كتلعبش مع لعابه اللي هما كيعرفوا غير الكره طق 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 قليل. يعني كاس افريقيا تجربه، بحال قلتي مثلا كتهز ال sac ديالك كتمشي تلعب في التصيصه ولا في شي terrain ديال التراب ولا شي دوري رمضاني ولا شي حاجة هكاك، تشوف كاس افريقيا ما تشوفوش بال 4K، ديما تشوفو بال MP4 ولا شي حاجة، يعني ماشي على مستوى اللعب. ماشي كنقول لك انا على التنظيم ولا شي، المستوى ديال اللعب انت خصك تيكي تاكا وداك الشيء قليل فاش تخدم هاد اللعيبات هادو، قليل فاش تخدمهم. ديما ركز على الشوط الاول. عطيت جا وليد الركراكي عطاك tenue فيه الرقم ديالك خصك تردو ليه برقم بهدف، عطيتك tenue ردوا ليا بهدف، هذا هو. ولكن خصك تحسم المقابلة في الشوط الاول، الا ما سديتيش المقابلة في الشوط الاول كاس افريقيا هكا داير. يعني ما تعتمدش على الاشواط الاضافية، ما تعتمدش على الدقائق الاخرى اللي كيزيد الحكم، يعني غير كافيه وغير مرضية. ديما سد بثلاثة جوج، حاول حاول حاول. يعني المقابلة في كاس افريقيا هي الشوط الاول، جمع الشوط الاول صافي وكتهنى مع راسك. ضرب 3 2 البيوت كتهنى، تتولي حتى تلعب تدخل الشوط الاول تولي تقلب على ما تزيد. ماشي الا كنتي معادل سميتو تتسنى الدقائق اللي تزيد الحكم ولا شي حاجة. هذا هو كاس افريقيا. وكاس افريقيا تجربه اللاعبين ديال المنتخب الوطني اللي تيلعبوا في اندية كبار محترفين. يعني بحال قلتي مثلا انت تمشي تدير واحد l'entraînement اللي هي ثقيلة و entraînement اللي هي صعيبة، ما تتلعب تتواجه لعابه اللياقة البدنية قوية وما كيعياوش وبزاف، يعني واحد l'expérience والطقس والجو سخون حار، يعني كان عندك واحد l'expérience اللي تقدر تمشي الا لعبتي في كاس افريقيا وتالقتي ولعبتي مزيان ومتعود على كاس افريقيا. مثلا انت تمشي للدوري الاوروبي ولا تمشي للفرقة اللي محترف فيها ولا شي حاجة، يبان لك هذاك الشيء ساهل، climatisé، تلعب climatisé تماك. في كاس افريقيا لا، كاس افريقيا تجربه، خصك ديما التركيز ديال المنتخب الوطني هو يركز على الشوط الاول. سد الشوط الاول، marquer الاهداف ديالك في الشوط الاول. عطيتك كيف قلت لك جا الركراكي عطاك واحد tenue برقم ردوا ليه بيت، هادشي اللي كاين. يعني جمع المقابلة. بونو واحد الحارس اللي هو واعر بزاف، ماشي بحال داك دابا بزاف تيقلدوا بزاف الحراس، دابا تيحاولوا يقلدوا بونو، تيحاولوا يولوا بحال بونو. مثلا بحال الحارس ديال تونس اللي نايض عليه الدحمان شي حاجة، يعني نايض عليه واحد الجات، تيحاول يقلد بونو. ولكن الحارس اش يدير؟ واحد ال défaut اللي كيدير الحارس، واحد ال défaut هو في البدلة ديالو، في ال tenue ديالو. ديما الحارس بحال احسن تلعب بال tenue كحل في المقابلة ديالك. الا كنتي في شي دوري اوروبي ولا شي حاجة، ديما حاول تلعب بال tenue ما يكونش واحد اللون شاسع. علاش؟ لانك ديما كتبين للمهاجم التموقع ديالك في المرمى ديالك، تتبين ليه التموقع، تتسهل عليه المأموريه، تيدير باك تيشوفك تيما centré عليك البلاصة اللي لما كنتيش متألق ما تجيبش هذيك الكره، تلقاها لك 90 ولا يعني قنت عليك شي لعبه تبين ليه التموقع ديالك. يعني انا ضد هذاك ال tenue اللي تيكون بالوان شاسعه، مثلا بال orange ناصح بالصفر بشي حاجة. ديما الحارس يحاول تخفي، خصي ديما يلبس الوان مغموقه، بتحاول تالق في الحراسة ديالك وسميتو باش تحرس المرمى ديالك ما تبينش. ما حيت مثلا المهاجم دغيا ما تيكون تيلعب سريع طق طق طق، ولكن تيشوف ال couleur ديالك فين التموقع ديالك، فين انت في المركز، في ال deuxième poteau، premier poteau، في الوسط. يعني كتعطيه واحد الامتياز، تجي تعطيه واحد الامتياز فين يتيري لك الكره. الا ما كنتيش professionnel ما تجبدش هذيك الكره. donc بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو هذا.